السلام عليكم حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنىكم تكونوا في احسن حال. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الغديوه بسيطة هكا، طنجيه ديال الكوكوط، كتجي رائعة رائعة على حقها وطريقها، بحال ديال برا، بحال ديال الفرناتشي. غادي تعجبكم بزاف بواحد الطريقة ديالها الاصلية اللي كيديروها المراكشيين، ولكن هاد الطريقة ديالي انا كتجيكم بسيطة وغديرها في ديوركم وغتجيكم واعرة. المهم غنقول معكم المقادير. هنا كتحتاج طريفات ديال اللحم على حساب شحال نتوما في الدار، كديروا واحد نص حامضه مصيره، وهنايا واحد كنوره ديال ضامه زعفران الحر، الا كان زعفران الحر شعره من الاحسن. هنايا واحد هكا معلقه صغيرة ديال قزبر حبوب، كيجي مزيان، كيعطي واحد النسمه رائعة، ضروري منه. وكنضيفوا واحد شوية هكا واحد راس المعلقة ديال السمن الحار، حتى هو كيعطي النسمه زوين. كنرميو هنايا واحد 6 دراس ديال الثومه، ولا المهم على حساب، كاين اللي ما كيبغيش الثومه، ولكن هنا راه ما كتعطيش شي مذاق خايب ولا شي حاجة، راه كتجي زوينة. ديروها هكا بلا ما تقطعوها بلا ما والو، كترميوها. واحد نص كاس ديال الزيت البلدية وكاس ديال الماء، ضروري الزيت البلدية، ما ديروش زيت رومية. نسيت ما ذكرتش معكم مليحة، كتزيدوا مليحة، المهم على حسب الذوق وما كتكثروش، على حسب الحامض مالح. هنا كديروا الكوكوط على نار مهيله وكتسدوا عليها واحد الساعة المكانة. هنايا غادي نرافقها مع هاد الخضيره غتفورها. درت هنا بطاطا، درت اللوبيا، درت خيزو، درت الشوفلور، غادي نزيد الرز والجلبانه. المهم هنايا غادي نشرملها قبل ما نفورها، تقدروا تفوروها تشرملوها حتى تفوروها وتساليو. المهم هنايا درت قزبر ومعدنوس، غادي نزيد 3 الريوس ديال الثومه محكوكه، غادي نزيد هنايا حامض مصير، غادي نقطعو مزيان بحال الا حكيتو. المهم هكذا هكذا. غادي نزيد هنايا واحد الزويته بلديه، واحد الرشيشه ديال الملح. خلاص راه الليمون مصير كيكون مالح صغير شوية. غنزيد الكمون، واحد شوية الكمون، واحد شوية ديال الابزار. انا كندير غير بالملموس باش ما لقيت كنقضي. صافي هادشي اللي كاين. المهم انا غادي واحد الاضافة ما بغيتوش ديروها ماشي مشكل، واحد شوية ديال الصوص صوجا. هنايا كنخلط كلشي هادشي، كندير هاد الخضيره نشرملها كاملة دقه واحدة. خير بغيت نستفها غادي نستفها في الكسكاس كاملة هكا، ندخل فيها ديك الثومه وداك الربيع وداك الحامض، كتجي بالحامض زوينة. جربوها، كتجي محمضه وفيها ديك الملوحه، المهم كتجي زوينة، يجي المذاق ديالها رائع رائع. كندخل فيه داكشي مزيان هكذا. الشوفلور حتى هو راني درتو، الا كانت القريعه حتى هي ضيفوها، المهم اي خضر. هنايا هادشي اللي درت انايا. هنايا نستف داك الخضيره، كل حاجة غادي نديرها بوحدها. الا كنتو بغيتو تحطوها كاملة هكا بلا يعني عشوائيا تستفوهاش. البطيطه حتى هي البطاطا درتها كثيرة حقاش كيحماقوا عليها الدراري. خيزو اللي ما درتش بزاف ما كناكلوهش. غير باش غادي نزوقو صافي. هنايا الشوفلور، نتمنى تعجبكم الوصفة وتجربوها. هنايا البنات غندير شوية جلبانه، شوية ديال الروز هكذا، ما غاديش نكثر بزاف. غادي ندير في الروز واحد نص دويمه ديال الزعفران، منها تعطيني اللون والملوحه. الا ما كانتش هذه كديروا مليحة وديروا شوية ديال الخرقوم. هنايا درتو في داك الزليفه اللي غتدخل ليا الكوكوط. المهم نتوما الا كانت عندكم شي زليفه كبر ديروا كبر. هنا غندير الضعف ديال الروز، ها هي 2 كيسان هكذا. ما تخافوش راه غادي يجي طايب، غيجي زوين، يجي حبه على اختها. انا فتحت على ديك اللحيمه، ما غيبالكمش البخار اختي، البخار. هذيك اللحيمه راه تلقات الماء ديالها، هاهي تطيب. المهم غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي ندير انا دابا لهاد الخضرة مفوره وهذا الروز. نتوما تشوفوا، هانتوما فرقت داك اللحم ودرت داك الزليفه في الوسط. المهم ما ديوش عليا، كنصور غير بيد وكنخدم بيد. enfin غندير هادي باش تفور على ديك المريقه ديال اللحم باش كتجي بنينه وكتجي يا الخضيره يا سلام. وغادي نسد ونرجع لكم. هنا بدلت الكوكوط لحقاش الاولى ما بغاتش تصفر ليا. المهم غادي نخلي هذا الشيء تفور، وطبعا على نار مهيله كما قلت لكم. هي كنظن كتبان. المهم غنسد الكوكوط وغادي نرجع معكم في الطبق النهائي تشوفوه. نتوما هي وجدات ارا لي بنتي داك المعلقة، اراك هويا، ارا لي داك. هانتوما طنجيه بحال ديال الفرنات، شي رائعة رائعة، اللحيمه زبدة يا سلام. وهنايا كنقدم معاها هاد الخضرة مفوره على شكل هكا شليضه مع المايونيز ولا داكشي اللي بغيتو. كنتمنى تعجبكم الوصفة وتجربوها وتكتبوا لي في التعاليق تقولوا لي كي جاتكم. وشكرا لكم، ما تنساونيش بالاشتراك لاول مرة كيشوف القناة، وما تنساونيش من ال like والتعليق. شكرا لكم بزاف اللي ساليتوا la vidéo، شكرا، وان شاء الله في وصفه اخرى.